بقينا على هذا الحال. فيما تيجي عند بابا تيدير السبين ويمشي للطواليت حاشاكم، تيجي عندي الكوزينة. كيف تيقول واحد المثل، اللهم قاسم الحنش ولا يمشي فالت، ضروري كيجي ولو عتاني كاع ولو عير، المهم فهموا نتوما، وتيمشي يرجع لبلاصتو. واحد النهار بابا وماما عندهم واحد العراضه، غادي نمشيو لواحد العرس كاين في العروبية، حنا كنسكنو في المدينة كاين في العروبية. قال لي بابا بدي انت بلا ما تمشي معانا، غادي تبقاي هنايا، حنا غادي نمشيو وما غاديش نتعطلو، دغيا غادي نرجعو. قلت ليه صافي سير. قبل ما يمشي بابا كان جا صاحبو عندنا للدار وعطاني portable بنمرتو بكلشي ليها. قال لي بغيت باش نبقى نهضر معاك في الليل، انا ما تيجينيش النعاس، ما تنقدرش النعاس، خصني نسمع صوتك ولو عيب من بعيد، ولو عيب التليفون، خصني نسمع الصوت ديالك. عطاني داك التليفون انا خزنته، ما بقيتش جاب داك التليفون. الا شافو عندي بابا غادي يقتلني، غادي يذبحني ويشرب من دمي. خزنت هذاك التليفون، حيدت طفيتو، خزنت هذاك التليفون. تنجبدو مرة في الليل ملي كنحس بابا وماما صافي نعسو، كنمشي نجبد داك التليفون تنهضر انا وياه ما كاملاش حتى 10 ديال الدقائق وتنطفيه. تنقول الا شاف بابا الضو ديال ال portable ولا شافني باقا فايقه ولا باقا كنهضر مع شي حد، صافي اليوم غادي نجبد الصداع على راسي. مشاو لداك العرس، السيد كيصوني ليا وصيفط ليا في الميساجات، انا ما نقدرش نجاوب وما نقدرش، انا بغيتو فرصة لا تعوض كيف تيقولوا الناس، ولكن خفت من الجيران، خفت من الشارع ديالنا يشوفوه جاي وعارفين الناس بابا راه ما كاينش في الدار وغيلحقوا ليه الخبار وغادي تصدق سمعتي مجرجره في الارض. صافي مشيت طفيت ال portable، مشيت دخلت الحمام، مشيت دوشت، مشيت لبست حوايج ديال ماما، الملابس الداخلية، حوايج ديال سويج دونوي، المهم كنلعب وحديتي في الدار، كندير حتى شي حاجة اللي هي خايبة. تنلبس، خديت الماكياج ديال ماما تندير، حيت عارفه بابا وماما ما غيجيوش داك النهار، تنلغط ليه بعدا ديال قليله حتى نلغط ليه باش غيجيو. مشيت كنلبس كنقاد حتى زوقت، وليت بحال العروسة. شوية كنسمع الباب كيصوني، عرفتو الماء برد ليا في الركابي. اش غنقول لكم، ناري قلت بابا رجع، ناري ماما رجعات وغيلقاوني في هاد الحالة. عرفتي اش غادي نقول لكم، وليت كنترعد، القلب ديالي ولا تيخبط 100%. غنقول لكم شي حاجة 90 ما كايناش، ولا تيخبط 100%. شوية وكان غيسقط ليا القلب، بقى كيدق. قلت لا صافي. شوية فكرت، بابا ماما عندهم السوارت، علاش كيدقوا؟ بابا كيدق ملي كنكون انا وماما في الدار، عارفنا تنكونوا لابسين شي حاجة صيفية بحال هكا، داكشي علاش كيجي مع شي واحد. شكون هذا اللي كيدق؟ مشيت حدا الباب وتنسمع تيقول لي اميمة حلي الباب، اميمة راه عارفه كاينه في الدار، حلي الباب. شكون؟ قال لي حلي الباب، صاحب باباك عمك فلان. كنقولوا عمي حلي الباب، انا فلان، حلي الباب. حليت ليه الباب، ما نكذبش عليكم، حليت ليه الباب، شافني في ديك الحالة. اش غادي نقول لكم، السيد ما قدرش يصبر، عروسه واقفة قدامه، السيد في البلاصة شدني في البلاصة. هو طويل وعامر، واخا انا طويلة وعامره، ولكن هو قلة. هزني دخلني لبيت النعاس ديال بابا وماما، وتم درنا العلاقة ديالنا كاملة بكموله بحال اي امراة وراجل. دوزنا الليلة كاملة، بات معايا تما. قال لي ما نقدرش نخليك، ما نقدرش نمشي ونخليك. قال لي انا عارف باباك ما غيجيش اليوم، ما غيجيو حتى دوز واحد اليومين باش غتجي، حيت بابا.